السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم من بعد ما بزاف ديال الناس طلبوا مني باش نبدا في الكونطابيليتي جينيرال، الوغ قررت باش ندير هاد الفيديو هذا. و غيكون هذا اول فيديو غادي نحبس في الكونطابيليتي جينيرال حتى نسالي لونفيرونمون، عاد نرجع الكونطابيليتي جينيرال، لانني ما بغيتش نبدا موديول وانا مازال ما ساليتش موديول اخر. المهم علينا نبداو باول حاجه اللي هي الديفينيسيون ديال الكونطابيليتي جينيرال. Comptabilité générale est une technique de gestion qui permet de collecter, saisir, enregistrer les informations relatives à chaque opération effectuée par l'entreprise avec les partenaires économiques. الكونتابيليتي هي واحد التقنيه ديال التسيير اللي كتسمح لينا باش نجمعوا ونسجلوا كاع المعلومات اللي متعلقه بالمعاملات اللي كديرها الشركه مع لي بارتنير ايكونوميك. اشنو هما هاد لي بارتنير ايكونوميك؟ هما لي زورغانيزم سوسيو، لي بنك، كليون، فورنيسور، ليتا والبيرسونيل. بمعنى ان الكونتابيليتي علاش كدور على التوثيق او التسجيل ديال كل عمليه دارتها الشركه مع هاد لي زورغانيزم هادو، مع هاد لي بارتنير ايكونوميك او لي زاجون ايكونوميك، سوا بارتنير سوا دي زاجون بحال. دونك هذا هو المبدأ ديال الكونطابيليتي. اي حاجه خرجت من الشركه كتقيد، واي حاجه دخلت للشركه كتقيد، باش في الاخر الشركه كتعرف شحال دخلات وشحال خرجات. الو مفهوم؟ كما كنشوفوا هنا في هذا الشيما هذه، لونتربريز كتعطي كوتيزاسيون سوسيال لي زورغانيزم سوسيو، في حين ان لي زورغانيزم سوسيو كيقدموا للشركه دي بريستاسيون سوسيال. وهاد لوبيراسيون فاش لونتربريز كتخلص لي زورغانيزم سوسيو كتقيدها، وفاش لي زورغانيزم سوسيو كتخلص لونتربريز ولا كتعطيها بريستاسيون سوسيال، لونتربريز كتقيدها. كذلك لي بنك، الفلوس فاش كتخرج الشركه الفلوس من البنك كتقيدها، فاش كتدخل فلوس للبنك كتقيدها. الكليون، ملي لونتربريز كتعطي للكليان مارشونديز او لا برودوي، والكليون كيعطي لونتربريز لارجون، فلوس، موني، العاقه. دونك هاد لوبيراسيون كيخصها تقيد، كل اوبيراسيون كيخصها تقيد. كذلك بالنسبه لونتربريز مع ليتا، كتعطيها ضرائب، لي زامبو، لي تاكس، وليتا كتعطي لونتربريز دي سيرفيس اولا دي بريستاسيون بوبليك. مع البيرسونيل كذلك، البيرسونيل كيعطي الترافاي لونتربريز، ولونتربريز كتعطي السالير للبيرسونيل. والفورنيسور كذلك، الفورنيسور كيعطي لونتربريز الماتيير بروميير اولا المارشونديز، ولونتربريز كتعطي الفورنيسور فلوس، لارجون. دونك هاد العمليات اللي كيتموا ما بين الشركه وما بين لي زاجون ايكونوميك كيخصهم يتسجلوا. فاش كيتسجلوا في الجورنال. احنا دابا ندوزو لورغانيزاسيون كونطابل سولون لو سيستيم كلاسي. انا الشركه ملي كتخيا، ملي كتقاد، كدير لي زاشا ديالها، كتاخد كريدي، كتشري دي ماتيريال، كتشري كاع داكشي اللي غيخصها. بطبيعه الحال كتخلصهم فلوس اولا كريدي، ما كيهمش. المهم هو ان هاد العمليه هادي كيخصها توثق، كيخصها تسجل مزيان. هاد العمليات كيتسجلوا في الجورنال. اول دوكيومون هو الجورنال. من بعد الشركه ما كدير الجورنال، كدير الغران ليفر. الدور ديالو هو انها كتشوف الفارياسيون ديال كل كونط. يعني مثلا باغي نشوف لا بنك شحال عندي فيها، ما غنمشيش انا للجورنال ونبدا نشوف لي بنك اللي في الديبي، ونبدا عاوتاني تنسالي نحسب الطوطال ديال الديبي، عاوتاني عاد ندوز لي بنك اللي في كريدي. هادشي كياخد وقت. داكشي علاش كيتدار الغران ليفر كتوثق فيه كل اوبيراسيون. مثلا لا بنك سي ان كونط، يعني كل اوبيراسيون تدارت في الكونط ديال بنك كتقيد، باش في الاخر كتاخد السولد، واش السولد كريديتور ولا ديبيتور. حنا ما عندنا غرض دابا بالغران ليفر باش نشرحو. من بعد الغران ليفر كتاخد دوك لي مونطون كتكلاسيهم في لا بالونس، كتاخد السولد كتحطهم في لا بالونس، كتكلاسيهم في لا بالونس باش كتسهل الخدمه. اول حاجه باش كتفيريفي داكشي واش هو هذاك ولا لا. باش كتعرف داكشي واش هو هذاك ولا لا، ضروري خص يخرج ليها ليكيليبر في لا بالونس. ملي كيخرج ليها ليكيليبر كتعرف بلي الامور مقاده. خرج ليها ديسيكيليبر كتعرف بلي راه غلطات في شي حاجه ولا نسات شي حاجه. من بعد لا بالونس، الجورنال والغران ليفر ولا بالونس راهم دوكيومون كونطابل. من مور ما كيتدار لا بالونس
عاد كيجيو لي زيتاب دو سانتيز اللي هو البيلون والسي بي سي. وغنسولكم باش كتبدا الشركه، واش كتصاوب البيلون هو الاول اولا كتصاوب السي بي سي. بطبيعه الحال كتبدا بالسي بي سي لان الريزولطا نيت ديكزيرسيس اللي كتلقى في السي بي سي كيخصها تبينها في البيلون في كلاس 1. داكشي علاش كتسبق السي بي سي عاد كدوز للبيلون. دونك حنايا دابا شنو غرضنا بالبيلون، لان بزاف ديال الناس كيطلبوا مني باش نشرح لهم البيلون وهو باش غنبدا عاد باش من بعد ندوز الجورنال الغران ليفر ولا بالانس في السي بي سي. البيلون c'est le première étape de synthèse permet de présenter la patrimoine de l'entreprise. مزيان دابا باش نشرح البيلون مزيان غندوز لهاد ليكزامبل هذا. هنايا مكتوب صالير، مكتوب كاميرا بورطابل. ما تديوش على هادشي، هذا فقط مثال. عندكم تعطاو لكم صالير تمشيو ديروه في كلاس في الباسي في كلاس 1. لا، هذا غير اكزامبل باش تفهموا معايا البرانسيپ ديال البيلون وعلاش كيخص يكون ليكيليبر في البيلون. لان اغلبيه فقط كيقولوا ليه خص يكون ليكيليبر، كيدي على بالو انه صافي خص يكون ليكيليبر، ولكن هو في الاصل ما فاهمش علاش خص يتدار ليكيليبر. لانك الا فهمتي علاش خص يتدار ليكيليبر غتسهل عليك الخدمه وغتسهل عليك حتى الفهامه ديال الكونطابيليتي. لان اغلبيه كيحفظوا، والحفاظه راه ما غتمشيش بعيد في الكونطابيليتي لا تنتي على الحفاظه. مثلا كيعطيوك ماتيريال ترونسبور، يلا السيمانه اللي فاتت كنت كنعقل راه في كلاس 2 اذا غنمشي لكلاس 2. لا، خصك تفهم باش اي اوبيراسيون تحطات لك كتعرف تخدمها. لانك الا حفتي راه غدوز غير الصيفط بحر غتجي تدخل تقرا بحال تفورماتيتي. المهم علينا ندخل في هذا ليكزامبل هذا باش ما نطولش عليكم. تخيلوا معايا دابا انت اي واحد كيشوف هذا الفيديو غيتخيل راسو هو شركه مزيان كيتخلص بصالير ديال 3000 درهم ياك. صالير 3000 درهم كيتعتبر غوسورس، كيتعتبر مورد. شريتي كاميرا ب1000 درهم، شريتي بورطابل ب1000 درهم، شريتي بيسي ب1000 درهم. اشنو كتلاحظ هنا؟ كتلاحظ بان الفلوس اولا الصالير ديالك خسرتيه اولا وظفتيه باش تشري كاميرا بورطابل و بيسي. بمعنى ان الباسيف اولا الغوسورس كنسميو كذلك غوسورس منه كنجيبو الفلوس، وهاد الفلوس كنوظفوهم في لي زيليمون اللي كاينين في لاكتيف اولا لومبلوا. هادوك الحوايج اللي كيكونوا في لاكتيف كيكون المصدر ديالهم هو الباسيف. فهمتوني ولا لا؟ بمعنى اخر ان اي حاجه كاينه في لاكتيف كنكونوا خدينا فلوسها من الباسيف، واي حاجه خديناها في الباسيف كنكونوا استثمرناها اولا شرينا منها داكشي اللي في لاكتيف. هذاك الشيء علاش كيخص يكون ليكيليبر بيناتهم. لان الا احنا نشوفوا الحالات اللي ما يكونش فيهم ليكيليبر. الحاله الثانيه، تخيل معايا الصالير تخلصتي انت 3000، مشيتي للمارشي شريتي كاميرا. نسى دابا عليا البينون، ما تركزش في البينون، ركز معايا في هاد ليستوار اللي كنقول لك انا دابا. مشيتي للسوق شريتي كاميرا ب1000 درهم، شريتي بورطابل ب1000 درهم، شريتي بيسي ب1000 درهم، يعني ما بقى عندك والو زيرو. ولكن شريتي كارت ميموار ب100 درهم. الوغ هنا شنو غتقول مع راسك؟ 3000 درهم اللي تخلصت شريت بها كاميرا بورطابل و بيسي وما بقى ليا والو. منين جبت هاد 100 درهم باش شريت كارت ميموار؟ منين جبتها؟ وحتى من تدفع البيلون ديالك الليطا غتشوف في الديسيكيليبر غتقول شي حاجه ما هياش. فهمتيني؟ غتقول بلي انت نصاب. نبعدو حنا على البيلون. كتخلص 3000 درهم، 3000 درهم شريتي بها كاميرا بورطابل و بيسي وشريتي كارت ميموار ب 100 درهم. كي درتي ليها الله اعلم. حتى الا خديتيها كريدي راك كتقيد فورنيسور في الباسيف بلي راك خديتيها كريدي. دابا غندوزو للوكات الثالثه. عندنا صالير كيما ديما 3000 درهم، مشيتي للمارشي شريتي كاميرا بورطابل 1000 درهم. باسيف فيه 3000 درهم، لاكتيف فيه يلاه 2000 درهم. هنا كاينين جوج ديال الاحتمالات، اما ديك 1000 درهم اللي بقات درتيها في جيبك اللي غنعتبروها هي لاكيس، اما حطيتيها في بنكه اللي غنعتبروها هي بنك، ولكن افتراضا حطيتيها في جيبك مثلا طلعتي في الطوبيس وتسرقات لك. منين ضربتي جيبك اللي هي لاكيس لقيتيها خاويه. منين جيتي للبيلون ديالك درتي 2000 في لاكتيف و 3000 في الباسيف. دونك هنا منين غتشوف في البيلون تعرف باللي راه 1000 درهم تسرقات لك. وكذلك البيلون هو من الادوات اللي كيمكن ليك تعرف واش الشركه تسرقات او لا من خلال هاد ليكزامبل اللي عطيتكم دابا. دونك فهمتوا الكونسيبت علاش البيلون كيخص ديما يكون فيه ليكيليبر. لان الفلوس اللي خدينا من الباسيف هما نفسهم استثمرناهم في لاكتيف.
ما يمكنش تكون شي حاجه زايده وما يمكنش تكون شي حاجه ناقصه، ديما خص يكونوا بقد قد. والدليل علاش راني شرحت لكم دابا في هاد لي زيكزامبل علاش. دابا نكون ساليت هاد الفيديو هذا، ان شاء الله من نسالي لونفيرونمون غندوز نتعمق في البيرو، نشوفوا الكلاس 1 شنو كيكون فيه، كلاس 2 كلاس 3 4 اي 5 شنو كيكونوا فيهم بالديتاي وبالتفصيل الممل، وعاد من بعد نعطي دي زيكزيرسيس نخدمهم ان شاء الله. وبارطاجيو الفيديوهات مع صحابكم وديروا سبسكرايب باش تشجعوني وتحفزوني اكثر انني نلوح فيديوهات في وقت قصير ونلوح فيديوهات بزاف، لاني ما كذبش عليكم بحكم ان الوقت ما كاينش، كنعجز باش انني نكتب وانني نصاوب فيديوهات. دونك التشجيعات ديالكم اللي كيحفزوني، ما لقيت حتى شي تفاعل ولا حتى شي تحفيز غادي نحبس ونرجع للور. وشكرا بزاف الناس اللي كيشكروني، شكرا لكم بزاف، و عليكم والله يسهل عليكم.